رايدن ورايا. يا وينك نابل؟ ادي يا عزام ترى حماش يا عزام. جبتها يا اسطى. يا اسطى ضربني ضربني جابتي جابتي يا لهوي يا اسطى. ده عامل ايه يا اسطى؟ ايه ده ما تجيش اتنين عليا يا اسطى. اديله عزام اديله. لا جيبه والله جيبه. جاي اهو يا اسطى. صاحبه جاي ولا الدم ده جامد.